kembali lagi di channelku. Jadi kali ini kita bakalan bikin tutorial cara membuat squishy. Dia itu 4 bahan, gampang banget lagi bikinnya. Dan daripada kelamaan, subscribe. Ini contohnya ya. لو تضيق الأرض نسكن كالجل كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن وحلى الكلام زي نود يحترام أب محبة وابتسام أنشروا بين الأنام هذا هو دين كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايزنا بحر لو تضيق الأرض نسكن كالغل التحية أنشروا وحلى الكلام زي نود يحترام أب محبة وابتسام أنشروا بين الأنام هذا هو دين أنشروا وحلى الكلام زي نود يحترام أب محبة وابتسام أنشروا بين الأنام هذا هو دين السلام التحية أنشروا وحلى الكلام زي نود يحترام أب محبة وابتسام أنشروا بين الأنام هذا هو دين Tapi yang penting yang terutama kalian harus like and subscribe. Bye. Dan bukan berarti aku nggak pakai baju, cuman bajunya pendek banget. Bye.